زمان انا. كلها جايه الفتره الجايه هناخد كوبي رايت كده. الدنيا في الهص خالص. عملنا لغايه دلوقتي 7 مشاوير يا باشا، والعداد بتاعنا لغايه دلوقتي 47 كيلو. ماشي، هنشوف بقى نعمل ايه. انا جوعت دلوقتي، هنزل بقى ادور لي في اي منكش كده اكل اي حاجه عشان اجوع. ايه الاخبار؟ رحنا ضربنا واحد بازوكا. نجرب بقى، اول مره نجرب بازوكا ده. كلنا الحمد لله. الكيلو ب50 جنيه يمكن هو ولا حاجه. ايه رايك؟ 2 كيلو ب100 جنيه. اللي يبقى معانا ونشوف هتعد يجيب كام. اديني وانا ضايع، اديني في البتنجان. فين يا استاذ؟ تعالى ارجع ورا. عدت ال 500 جنيه. نسيت اقول لكم كمان، ده النهارده السبت. ماشي، النهارده السبت بتاع 18/10 18 اكتوبر اللي الدنيا فيه مريحه. اما نشوف بقى بكره الحد هيبقى الدنيا عامله ازاي. كده النهارده السبت. عديت وانا لسه واقف. الشغل ده بتاع ايه؟ بتاع يوم السبت بس كده. يلا باي.